اسمحوا لي ان انا اطلب الشقيق الشاعر الغنائي المبدع صاحب الاعمال اللغويه المتميزه استاذنا حلمي ابو زيد فليتفضل. مشكور. يعني بعد عز الدين جايبنا انا عشان نعمل بعضهم قصر يعني. عرب ولا انجليزي ولا نوبي؟ اسمع نوبي يا استاذ حلو. اسمع نوبي. لا نوبي بقى. لا بفهم شويه كلمات بس كده. بفهم شويه كلمات. ونبدو منها. هو بيضحك الكلمة دي حلوة؟ هو بيضحك. لا أنا بقول له بالنوم أنت بتفهم. هو ما أنا عارف. كل الكلام ده في كلمة واحدة؟ تفهم كلامنا. اولا عشان قصيده الاستاذ احمد اللي قالها عجبتني، اقول على نفس المستوى كده، في ناس تنباس وناس تستاهل بالناس تنباس، وناس بالحسيس تحس وناس ما عندهاش احساس، وناس تحب تكسب بلا تعب وناس حظها الافلاس، وناس تحب الخير لكل البشر وتودي كل الناس، وناس عرقها دساس والشر جواها اساس، والاصيل لو عملت فيه معروف يشيله فوق الراس، والخسيس لو ولعت صوابعك شم قلبه فيه وسواس. كلنا طبعا بنتكلم عن النوبه، فانا بالنيابه عنكم هقول احساساتكم كلكم في القصيده دي. يا نوبتي هذا قصيدي دمعه ممزوجه بالانين، رساله حب وشوق وعبرات اعتذار الخاطئين، سامحيني فانا مترهف اليك يسبقني الحنين، واعذريني اذا ما افرغت قلبي قلب الطعين، كنا في ربوعك الأمينة في سلام الآمنين. بسطاء كنا في حلل السعادة كنا رافدين. شمسنا تشرق دوما وبليلنا قمر يزين. دق ناقوس الفراق فطربنا وأسفاه مزغربين. خدعونا بالأمان وتركناك يا نوبتنا تغرقين. كيف صدقت؟ كيف صدقنا الكذبة الكبرى وهي بهتان مبين، وتركونا حيث سليمان صفر فيه الجان الآتيين. يا قسوة الأقدار أنملك النيل ونصبح ظالئين، والتمر كنا نطعمه البعير صار كالتبر السمين، صار هذا حالنا كالسكران مفقود السنين. اشتركنا في الجريمة وجلسنا في العزائم والولين، يا ذكرى التهجير مهلا انك الرمز الحزين، منذ ذاك اليوم صرنا في الديار مروعين، شملنا صار شتاتا غرباء ضائعين، لغتنا السمراء ضاعت الا بقايا على شفاه العاشقين، نملك الارض والمال والدار ولكن لاجئين، لمن نشكو حالنا هل يسمع الصم الرنين، يا نوبتنا ما زال حبك في دمانا فلتخبرين، فعذرنا اننا كنا على هذا الفراق مضطرين، وعزاؤنا انك غنوه خالده على مر السنين، وان بنوك رغم البعاد ليسوا بجاحدين. الف شكر استاذنا قام وابقي. احسنت يا استاذ.